هاي خطيه جوها ابيض 35 سعره وبيها مجال. انا قايل لهم كله السوق بيه مجال، يعني الاسعار كلها بيها مجال. يعني هاي الحكاية الاولى. خطيه عوف هذيك البيض ابو عوام بين تسحب البيض. سبحان الله.